الا كنتي كتعاني كل غسله اختي كطيح منك هاد الكمية، وبغيتي اختي تبقاي معها بحال هكايا بهاد الكمية، اجي اختي غنعطيك الزيت اللي غيهنيك من التساقط اللي هو زيت السحري. زيت السحري البنات راه طبيعي 100%، يوقف لك التساقط ديال الشعر من الغسله الاولى والثانية الثالثة، كيوقف ما كيبقاش نهائيا. من الغسله الاولى كتحسي بواحد الفرق. الزيت السحري البنات كيوقف لك التساقط، كيعطيك لمعة للشعر، كيعطيك اختي الطول اللي ما شاء الله اللي من شحال سنين ما طوال لك شعرك. بهذا الزيت اختي غادي يولي طوال لك الشعر ديالك وغادي يكثر. الناس اللي طلبوا من السعودية غيجيك اختي هاد l'emballage، هذا هو اللي غادي يجيك، هاد l'emballage هو اللي يجيك. الناس اللي يطلبوه من المغرب غيجيك هاد l'emballage اللي غنحط لك دابا هنايا، هذاك هو l'emballage اللي غيوصلك. والزيت اللي لداخل راه بحال راه نفس الزيت، غير خذوها اختي. ما تجيش شي وحده وتقول لي راه هاد l'emballage ماشي هو هذا، راه كاين الفرق غير في l'emballage بوحديتو.